السلام عليكم مشاهدين ومشاهدات العزاز، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير في احسن الاحوال. غنبدا معكم الفيديو ديالي بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اليوم ان شاء الله نشارك معكم طويجين بالدجاج بالبرقوق اللي كيجي رائع وخفيف. الدجاج هنايا ولادي بغاوه ليا غير بالدجاج. هانتوما الدجاج كيبقى على قدر المستطاع وعلى حسب افراد العائله. عندي هنا مطيشه، عندي هنايا بصله. غتقولوا لي مطيشه الدجاج كتواتى معاه مطيشه مع البرقوق. هانتوما انا ندوز نقطع معكم بصله ان شاء الله. المهم غنشلط هاد البصيلات الاولين، غنشلطهم. بسم الله. نشلط تقريبا واحد 4 البصيلات صغار. طريقه رائعه، طاجين كيجي غزال تبارك الله ما شاء الله معلك. قطع البصله ورجع معكم. هانتوما الخوت والخواتات، دابا بعد ما شلطت بصيله نجيب الطاجين ديالي. بسم الله، ندير فيه الدجاج. هانتوما الدجاج راه باقي جامد. عندي هنايا واحد 5 ديال الكريدات. بسم الله، مع 6. ندير في البصله، هانتوما غنضيف واحد الرويسات ديال الثومه. بسم الله. البصله ما تنقطعهاش كاملة، انا مخليه البصله اللي غنقطع دوائر ولا نشنفها، المهم على حسب. البصله الا كانت كبيرة، انا ولادي ما كيبغوش ليا اللحم، تيبغيو الكفتة، تيبغوش ليا اللحم في الطاجين ولا سميتو. قال لك ماما صايبي لنا الطاجين برقوق بالدجاج، وراه فايته حاطاه في القناة. هانتوما نضيف الزيت دابا. بعد ما درت الزيت درت تقريبا واحد ربع كاس ديال الزيت، ما نكثروش الزيت، الطاجين ما كيبغيش الزيت. غنضيف واحد المعلقة د الملحة صغيرة وغنضيف الطاجين ديالي يتقلى ونرجع معكم ان شاء الله. بعد ما ضفت داك الطاجين يتقلى، بسم الله غنقطع البصيله. من الاحسن ترقوها. هانتوما نقطع دواور. هانتوما الاخوان والاخوات، بعد ما طلق لينا داك الدجاج الماء، هانتوما دابا غنضيف العطريه. بسم الله. عندي واحد نص معلقه ديال الابزار، الطاجين راه ما تيبغيش العطريه بزاف، نص معلقه، والمعلقه راه غير صغيرة. هانتوما حيت باقا غنزيد واحد شوية الابزار فوق البصله. عندي معلقه ديال سكينجبير. هانتوما الاخوان والاخوات، الدجاج كيبغي سكينجبير. عندي واحد الراس المعلقة تقريبا ربع معلقه بهاد الصغيرة هادي ديال البسيبيسه وقعقله. عندي معلقه الخرقوم عرق، انا ما كنديرش الملون، اعوذ بالله من قلت انا. هانتوما الملون ما كندورش به. معلقه عامرة صغيرة. عندي واحد نص معلقه ديال القزبر حبوب، ضروري عندي في النصيب انايا قزبر حبوب. وعندي واحد راس المعلقة ديال البابريكا باش كيجيش داك الطاجين ديالنا اللون ديالو ابيض، تيجي لوين حمر. هانتوما راس المعلقة، كاين اللي ما تيديرهاش، ولكن راه غتجربوا هاد الطريقة اللي قلت لكم وغتشوفوا تيجي ديك المريقه كتجي محمرة. دابا ان شاء الله غنحرك العطريه ديالي. عاد غندوز ان شاء الله نقطع ديك البصيله، نكمل لها التقطاع وغنكمل معكم. تصدقوني الطويجين راه كيجي من اروع ما يكون. هانتوما مهم الدجاج تيبقى اختياري، تيبقى على قد افراد العائله. الانسان راه ماشي المهم هي تكون الحاجة زوينة. هانتوما خليه يتقلى. بالنسبة للبرقوق راه فزقتو مني بديت كنرد الطاجين اللي فزقتو. البصيله ديالي ها هي قطعتها، باقا واحد الوحدة غنقطعها كبيرة بزاف، ما غنقطعهاش دواور، يعني غدا غنشنفها. هادي شنفتها حيت كان القلب ديالها شوية فيه واحد الكحوليه وشنفتها. هانتوما الاخوان والاخوات بعد ما تقلى لينا هاد الطاجين، هانتوما حيدت المعلقة ديال الحديد. دابا تنقلبوا هاد الدجاج. هانتوما دابا غندير هاد البصله، بسم الله، اللي شنفت واحد جوج بصلات جاوني كبارين بزاف، ما بغيتش نقطعهم دواور، شنفتهم. والنار تكون مهيله، بسم الله، ضروري ما نقصوا النار. هانتوما نحاولوا نفرقوا هاد البصيله ديالنا تكون يعني مشنفه. دابا غنستف البصله الاخرى اللي بقات ليا دواور. هانتوما الاخوان والاخوات، انا البصله عندي شوية كبيرة ما درتهاش مرة، كنديرها كاملة، كنشلض على واحد الربعه والاخرى كنديرها كاملة دواور، يعني دوائر كتجي زوينة. هانتوما الاخوان والاخوات نكملوا هاد البصيله ديالنا. من الاحسن الطواجن ديالكم تكونوا ناقصين عليه، ما يكونش النار مجهده. بسم الله. دابا غنستف الدوائر ديال المطيشه. نقرب التصوير ولكن على وديت فورنو. هانتوما راه قطعت جوج مطيشات درتهم دواور. دابا غنرش واحد شوية ديال الملحة. اللي كيبغي السكر راه كيدير شوية سنيده، انا ما كنديرش السنيده، ما كان اصلا ما تناكل السكر، ولادي ما تيبغوش يكون حلو. اللي كيبغي راه كيرش شوية سنيده ملي كيحط البرقوق. دابا كنرشو شوية الملحة باش ديك البصيله ديالنا ما تجيناش مسوسه. هانتوما وغندير شوية الابزار. غير شوية كنمشيو على غير واحد الرشيشه تقريبا واحد ربع معلقه، كندوزو على الطاجين كله. وعندي القرفه من طبيعة الحال، هاتي. دابا غنستف البرقوق ديالي اللي كنت مفزقاه من قبل. من الاحسن البرقوق ديالنا نكونوا مفزقينو قبل ما نديروه في الطاجين. هادشي اللي بقى غنحطو هكا فوق الطاجين. بحال هكا، وغندير شوية القرفه تقريبا واحد ربع معلقه ديال القرفه كنرشها على الطاجين كله على البرقوق. هانتوما غنسد على الطاجين ديالنا ونخليه يطيب ونتلاقى معكم بعد ما يوجد. هانتوما الاخوان والاخوات الطاجين ديالنا راه وجد. هانتوما. ناقصين عليه من طبيعة الحال. هانتوما تبارك الله ما شاء الله وجد، والمريقه ديالو قادت، يعني يا رائع رائع رائع. دابا ان شاء الله غنطفي عليه ونكمل معكم. هانتوما تبارك الله ناقص عليه، ما كيلصق ما والو، يعني ما كيتحرقش نهائيا. هانتوما تبارك الله ما شاء الله، والبرقوق ديالنا راه طاب تبارك الله. هانتوما يعني البرقوق طايب ما شاء الله، والطويجين ديالنا تيجي مدغمر ما شاء الله، رائع رائع. هانتوما دابا ان شاء الله نطفي عليه ونتلاقى معاكم. هانتوما الاخوان والاخوات، هذا هو الطويجين ديالنا بعد ما وجد. هانتوما تبارك الله وصلى على النبي. نتمنى يعجبكم، طويجين رائع ما شاء الله. هانتوما تبارك الله وصلى على النبي. شوفوا الحيمه كيفاش محمرة، غزاله غزاله تبارك الله، وتيجي معلك معلك ما شاء الله. هانتوما شي حاجة اللي رائعة، ونتمنى يعجبكم. وشكرا لكم بزاف على التعليقات الزوينة وعلى التشجيع ديالكم الدائم، وتحياتي جميع الاخوان والاخوات داخل الوطن وخارج الوطن. ومع السلامة، واللي شهيتها تسمح ليا، وما تنساوش اللايكات والاشتراك في القناة باش يوصلكم الجديد، و partage الفيديو مع اهلكم وصحابكم الا جات على خاطركم اخوتي واخواتاتي، وشجعونا باش نعطيو المزيد. ونتمنى يعجبكم هاد الطويجين المتواضع. هانتوما.